ये स्वीडन में मुकीम अरब नौजवान हैं। ये खुशी से सरशार इस जगह की तरफ जा रहे हैं जहां कुरान करीम का नुस्खा जलाया गया था। उन नौजवानों ने एक मुहिम चलाई थी पैसे जमा करने की, ताकि ये इस जगह को ख़रीद कर वहां मस्जिद बना सके। अल्हम्दुलिल्लाह आज उनके पास मतलूबा रकम 15 मिलियन स्वीडिश करोना यानी 40 करोड़ पाकिस्तानी रुपए जमा हो गई। ये इसी जगह पहुँचकर अब सजदा शाकर बजा ला रहे हैं। अब यहाँ मस्जिद तामीर होगी इंशाअल्लाह। الشكر هناك يا اخوان. الله اكبر ولله الحمد. 2 مليون 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى تم جمع 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى. ورح نسجل سجل شكر بنفس المكان اللي الساقط اللي حاول يحرق كتاب الله. رح نسجد سجل شكر لله تعالى. جمعنا 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى. سجل شكر هون بنفس المكان اللي فعلته النجسي القذرة. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر يا رب. الحمد لله. هون تعال هون هات خلي هاي هون ها هون. الحمد لله والشكر. هذا المكان اللي احترق فيه القرآن، وهذا المكان عشان يعرف بهذا المكان احنا بنعمر مسجد. من هون بنطلع بمساجدنا، من هون بنطلع بكتبنا. والحمد لله والشكر بفضل الله ثم فضلكم انتم الموجودين. لكل شخص عنده غيرة على دينه، لكل شخص عم ينصر دينه. سجلوا هاي الشاشة يا اخوان، سجلوها وانشروها بكل مكان. سجلوا الشاشة وانشروها بكل مكان. هاي سجدة شكر لله تعالى. اوكي، بهذا المكان اللي احترق فيه القرآن رح ننزل سجدة شكر لله تعالى بجمع 2 مليون و500 ألف كرون لإعمار مسجد في مدينة يونغبي بإذن الله تعالى. يلا يا اخوان جاهزين؟ الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. يلا يا اخوان. يا الله، اللهم لك الحمد يا الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. أحمدك ربي وأشكرك على كل شيء وهبته للمسلمين من غير حول منا ولا قوة. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله إنك فرحت قلوب مسلمين كتير يا رب. الحمد لله إنك ذليت هذا الإنسان، ذليته وخليته خزي وعار، وفرحت قلوب المسلمين كلياتهم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. الحمد لله حتى